عسلامة، مرحبا بكم في Tech Trends by TT، الدورة الثانية. الدورة هذه اخترنا لها موضوع مهم جدا، موضوع الرقمنة، ولكن الرقمنة تنجموا تقولوا كلمة كبيرة على الآخر. حبينا نركزوا اليوم على الرقمنة كأساس لنمو المؤسسات الصغرى والمتوسطة. برشا ضيوف باش يكونوا معنا من تونس وخارج تونس. نقترح عليكم تاخذوا فكرة على الدورة هذه مع بعضنا en vidéo. كانت اذا فكرة على الدورة الثانية وشنو اللي باش نحكيو فيها من الدورة الثانية ل Tech Trends by TT. كما قلت لكم نحكيو على الرقمنه تاع المؤسسات الصغرى والمتوسطة. تحية لكل من يتبعوا فينا، كل من يشاهدوا فينا على مواقع التواصل الاجتماعي وعديد الصفحات، وكل من يسمعوا فينا بالطبيعة على موجات Express FM. حبينا نمشيو في البداية ناخذ فكرة على شنو صاير في العالم، شنو صاير في أوروبا بالتحديد. معنا في ربط مباشر السيد سامويل جالبوا اللي هو مدير في Monitor Deloitte. سامويل، bonjour. Bonjour وسيم. شكرا لك سامويل جالبوا اللي قبلت دعوتنا. السؤال الاول اللي حبيت نوجهه له، حبيت نساله على la digitalisation اليوم ولات حاجة اكيدة وملحه جدا. Alors, pouvez-vous nous parler de l'indispensable digitalisation des PME aujourd'hui? Oui, Wassim. Alors, c'est vrai que la crise sanitaire, en quelques semaines, elle a eu un impact très profond dans le monde entier. Elle a changé le comportement des clients en augmentant le confort et la volonté de s'engager numériquement, et elle a déplacé une partie importante de l'économie en ligne. Par exemple, en France, la part des ventes en ligne s'est envolée et a atteint un total de 112 milliards d'euros, avec plus de 17 000 sites marchands qui ont été créés juste l'an dernier. Est-ce que هل نجموا اليوم نحكيو على تسريع في رقمنة المؤسسات الصغرى والمتوسطة؟ Est-ce qu'on peut parler aujourd'hui d'une accélération de la digitalisation des PME? Alors, comme souvent, la réalité, elle est un peu plus contrastée. Nous avons certes constaté un vaste mouvement de numérisation au sein des grandes entreprises. C'est un mouvement qui, de toute façon, était pour certaines d'entre elles déjà très largement amorcé avant la crise sanitaire. Mais il ne faut pas oublier que le poids des PME dans notre économie est important. Les PME, elles produisent presque 60% de la valeur ajoutée en Europe. Et sur cette population, en fait, l'effet de la crise sanitaire, elle est beaucoup plus contrastée. Il y a un baromètre très intéressant qui a été produit récemment par Sortlist, qui a interrogé plus de 500 managers et dirigeants de PME dans toute l'Europe. Et de ces retours, on a plus de la moitié des répondants qui disent ne pas avoir vécu de changement à cause du Covid-19, voire que la digitalisation au sein de leur entreprise a ralenti. سامويل جالبوا، هذه ملاحظات مهمة، يعني نشوفوا اليوم مدى تأثير الأزمة على المؤسسات الصغرى والمتوسطة وأهمية الرقمنة. فشنو ما الأسباب اللي وراء ممكن الملاحظات هذه؟ Quelles sont les raisons derrière ce constat, Samuel Galbois? Alors, pour comprendre ces résultats, il est utile de repartir du quotidien et des attentes des dirigeants des TPE et des PME. Il y a une étude récente de la Direction générale des entreprises qui éclaire le sujet de manière intéressante et qui nous dit que ces dirigeants vont avoir des besoins en termes de digitalisation en fonction de trois critères. Le premier, c'est la santé financière de leur entreprise. Le deuxième, le point de départ de leur entreprise versus ou vis-à-vis du numérique. Et le troisième, c'est finalement leurs propres compétences et familiarité avec le numérique. Et en France, on a 39% des sondés qui ont exprimé que la digitalisation, effectivement, elle a ralenti suite au Covid-19. Et quand on regarde le marché à la lumière de ces critères, on comprend mieux finalement ce point qui est peut-être contre-intuitif. En France, on a par exemple un point de départ et une maturité vis-à-vis du numérique qui est relativement faible. On a des TPE et des PME qui sont à la traîne en termes de digitalisation, avec seulement une TPE sur trois qui est digitalisée contre deux sur trois en Allemagne. On a des ressources également qui sont extrêmement contraintes. Sur 2400 dirigeants de PME et de TPME qui ont répondu en janvier à un questionnaire de la CPME, on a plus de la moitié qui se disent inquiets quant à la pérennité de leur entreprise. Et on a plus d'un entrepreneur sur 10 qui se trouve déjà dans une situation financière qui est compliquée. C'est donc pas étonnant que ce soit les PME les plus solides et les grandes entreprises qui tirent plutôt leur épingle du jeu et qui poursuivent l'accélération de leur digitalisation dans ce contexte sanitaire extrêmement contraint. سمير قلبوا، كيفاش نجموا نعاونوا المؤسسات هذه اليوم؟ كيفاش المساعده تنجم تكون؟ Comment peut-on aider ces PME à réussir leur digitalisation? Alors, oui, tout à fait. Alors, effectivement, la transition numérique des TPE, PME, c'est un enjeu fondamental puisque cette digitalisation, elle va effectivement participer à la relance de l'activité post-crise. Une aide financière, c'est indispensable, mais elle ne peut pas tout. Et encore une fois, c'est utile de se replacer du point de vue du dirigeant de PME et TPE, puisque ces personnes-là, ce sont des personnes sur lesquelles repose l'activité de l'entreprise et la plupart des décisions. Elles ont une faible bande passante, elles ont une maturité numérique qui est scalée, qui est probablement très faible, et aujourd'hui, on a une offre sur le marché qui est pléthorique, que ce soit en termes donc de référencement, de présence sur les réseaux sociaux, de sites marchands et autres, et de solutions pour aller les implémenter. Depuis des solutions de do-it-yourself, donc où la personne fait tout soi-même, jusqu'aux prestataires spécialisés qui vont proposer ce type de solution. On est donc face à des dirigeants qui sont un peu perdus aujourd'hui et au-delà de l'aide financière, il y a véritablement un accompagnement qui sera couplé avec cette aide qui sera efficace pour permettre à ces dirigeants justement de repartir de leurs besoins fondamentaux. Par exemple, est-ce que je veux fidéliser ou conquérir de nouveaux clients? Et d'identifier les solutions numériques qui vont permettre de générer un retour sur investissement visible et rapide pour cette population particulière. En France, on a différentes initiatives qui ont été lancées par le gouvernement justement pour aller au-delà de cette simple enveloppe financière et les aider à développer leur présence numérique. يعطيك الصحة سامويل Galbois، نشكروه. إذا فقط حبيت نضيف سؤال وحيد. Samuel Galbois, je vous remercie, mais pour terminer, juste une petite question pour la route. Qu'est-ce qu'une PME qui vous écoute en ce moment en Tunisie, par où est-ce qu'elle peut commencer? Qu'est-ce qu'elle peut faire? En fait, je pense que la question fondamentale à se poser, c'est la digitalisation, pourquoi faire? Et repartir finalement des besoins qu'on veut adresser. Est-ce que je veux effectivement fidéliser mes clients, conquérir de nouveaux clients? Est-ce que je veux augmenter ma présence ou communiquer sur des produits, sur ma présence en ligne, etc. Donc, il faut repartir de ces questions-là pour ensuite définir finalement où investir et où est-ce qu'il est pertinent d'investir pour répondre à ces questions. Merci beaucoup Samuel Galbois, directeur chez Monitor Deloitte. Merci d'avoir contribué à cette édition de Tech Trends sur la digitalisation comme vecteur de croissance pour les PME. شكرا. Merci aussi. نواصلوا اذا، تحيه لكل من يتبعوا فينا وتحيه لكل من يشاهدوا فينا، قاعدين على مواقع التواصل الاجتماعي وقاعدين يسمعوا فينا على موجات Express FM وين ما كنتوا في تونس وخارج تونس. من اوروبا خلينا نرجعوا justement تونس، نرجعوا تونس مع السيد ايهاب بيجي، CEO Medianet، باش نحكيو الان على رقمنه المؤسسات الصغرى والمتوسطه في تونس، ولكن من منظور الحريف، الحريف نتاعك كانك مؤسسه صغرى ومتوسطه وتسمع فينا توا وتفرج فينا، الحريف نتاعك كيفاش يخمم، كيفاش قاعد يتصرف على الانترنت ومع الرقمنه. مهم ياسر تعرف خاطر ذاك الحريف نتاعك وكل شيء تبني عليه. Tout de suite نمشيو مع ايهاب باشي. إيهاب باجي، CEO ميديانات، نشكروك على قبولك دعوتنا. إيهاب باجي، يعطيك الصحة لأنك قمت بدراسة خاصة ب Tech Trends by TT وخاصة بالناس اللي يتفرجوا فينا. درستوا أنت والفرق نتاعك في ميديانات أكثر من 7 مليون visites على مواقع الانترنت، وبالتحديد 40 مؤسسة صغرى ومتوسطة ركزتوا على وجودهم على الانترنت. كنت تعطينا فكرة على تحركات الحرفاء على الويب التونسي؟ هو معناتها صحيح اللي عام 2020 كان عام معناتها خاص، كما كان يحكي قبيلة سامويل، معناتها les sites e-commerce واليوم le digital d'une manière générale طلع. لقينا اللي اليوم معناتها في ال PME، في l'échantillon اللي خديناه، la PME طلعوا ب 40، معناتها التوانسة اليوم، le comportement نتاع التوانسة طلعوا ب 40% على المواقع الويب في تونس. معناتها اليوم اللي كان قبل يبيع منتوج ولا يلوج في معلومة ولا يستعمل انترنت باش ينجم يوصل معناتها للمعلومة اللي حاجته بها. donc اكثر secteur اليوم ال e-retail طلع ب 108%، و la moyenne الكل نتاع tous les secteurs plus 40% par rapport à l'année 2019. donc نجم نقولوا اللي اليوم اكثر مستفيد هي التجارة الالكترونية في ال PME. donc فما برشا فهموا وحضروا معناتها des plateformes de e-commerce. يعني اكثر من 100% في ال e-retail، في التجاره. voilà، double، معناتها double نتاع l'année 2020 en accès. في اقل من عام. في اقل من عام. هذا رقم يظهر لي مقنع جدا للناس اللي تتبع فينا وما زالت ما مشاتش في الرقمنه نتاع المؤسسات نتاعها. ايه باش هذا بالنسبة للويب، يعني على مواقع الانترنت، كي نمشيو نغزو على مواقع التواصل الاجتماعي. على التواصل الاجتماعي كيف كيف، معناتها اليوم نجم نقولوا، تعرف اللي فما اكثر من 7 مليون تونسي على المواقع التواصل الاجتماعي. اكثر المؤسسات، اكثر كما نقولوا canal حطوا فيه هو الفيسبوك، 83% على الاقل معناتها عندهم مواقع، معناتها كما نقولوا صفحات على الفيسبوك. صحيح اللي هما 33% عندهم des pages actives، mais اكثرية عندهم des pages، عندك شي page معناتها موجودة ماهيش قاعدة كيف نقولوا تتحرك. من بعد نلقاو يوتيوب ولينكدين. يوتيوب كيف كيف، معناتها صحيح فما 50% عندهم des chaînes يوتيوب، mais ما يستعملوش بالكل des vidéos. لقينا كان 4.5% يستعملوا، معناتها يحطوا في des vidéos. وبالطبيعه لينكد ان يمكن على خاطر هما les patrons، معناتها les PME، معناتها les promoteurs، خاطر يستعملوا في لينكد ان، هذاك علاش يمشي في بالهم اللي يحبوا يعملوا لينكد ان comme canal. mais l'outil اللي قاعد طالع توا الانستغرام يقعد اقل canal، à peu près فيه 33% اللي من les PME هذم يستعملوا الانستغرام comme canal، ومنهم un tiers اللي très actif. حاجة نحب نعرفها ايهاب باجي، هو برشا ارقام في الدراسة ذي، اخترنا منها vraiment بعض الارقام باش نكونوا في وقت وجيز. معناتها كيفاش يوصل اليوم الحريف على مواقع المؤسسات الصغرى المتوسطه؟ كيف قاعد يوصل لهم بين طرق؟ هي كما العالم الكل، راهو التونسي ديما نقولوا نحن التونسي هو تونسي comme اي مثلا مواطن في العالم الكل، يلوج على جوجل. donc اليوم 50% في العالم نعرفوا اللي يلوجوا على جوجل، على كقول جوجل وعلى moteur de recherche. في تونس 46% يبداوا البحث، يدخلوا على مواقع البحث يلوجوا على المنتوج نتاعهم. من بعد اذا كان يعرف la marque ال PME ولا يحلوش في حاجة خاصة يكتبها كيف كيف على ال URL، تسمى lien direct. وكيف كيف à travers les réseaux sociaux، تلقاه هو كان يلوج في معلومات ولا قاعد ي navigue على فيسبوك ولا انستغرام، يلقى منتوج ولا يلقى مؤسسه، ينزل عليها، وقتها يدخل المؤسسه. ومعناتها فما حاجة اخرى كما نقولوا les liens، معناتها les liens référents، ولا فما كيف كيف des liens sponsorisés موجودين. معناتها في التجارة كما نقول كان باش يشري، اكثر حاجة هي كيف كيك العاده، ديما يقعد 30% عندهم المنتوجات اللي على الجوجل، ومن بعد les liens sponsorisés يعطيو معناتها quand même معناتها un taux intéressant، معناتها في à peu près في 20%. هنا justement تمهد لي للسؤال الموالي، هو تقريبا في نفس الفكرة الاخرى اللي قلتها. كيفاش يخلط للموقع ويخلط الموقع المؤسسة او الصفحة نتاعها او غيره؟ هذه حاجه، ولكن كي خلطت ينجم يشري وينجم ما يشريش. فشنو ما احسن الطرق اللي كانوا اليوم معناتها اللي يوصلوه ويزيد يوصلوا ويعمل conversion، معناتها يشري en plus؟ هي اكثر حاجة ال référencement، معناتها ديما يلوج، خاطر باش يشري généralement ما عندوش الفكرة شنو باش يشري، يلوج، هو قاعد يلوج في حاجة باهيه بارخص ثمن، يدخل ال moteur de recherche، يقعد ديما les moteurs de recherche. ومن بعد معناتها نلقاو الفيسبوك، معناتها كما نقولوا اليوم معناتها على الفيسبوك موجودين بالضبط les sociales، tout ce qui فيسبوك، انستغرام، 23% يتعداو على tout ce qui sponsorisé والا صفحات على فيسبوك باش يتعدى يشري. donc هو تلقاه عمل راي، اختار، تشاور مع اصحابه، وقتها دخل باش شرى sur internet. هذه فكره. اي، تفضل. هو بالطبيعة فما lien direct، فما ساعات فما عباد مثلا يعرف شنو المنتوج نتاعو، يدخل يشريه، تلقاه هذاك c'est l'omnicanal، معناتها مشى الحانوت، شاف، عمل راي، خمم في عقله، ومن بعد en fait il a décidé باش دخل شراه sur internet. ولكن اليوم كي نربط بين اجاباتك من قبيلك، كي نشوفوا الزيادة نتاع اكثر من 100% في عام tout ce qui est e-retail، معناتها اليوم التجارة على الانترنت، وكي نسمع les canaux هذوما، وكانه البيوع اليوم بين ظفرين قاعد يصير اكثر واكثر واكثر، en tout cas digital في تونس. هو راهو نعرفوا اللي مثلا sur ال digital 10% بركة يعملوا un paiement sur internet، والاخرين كلها livraison. معناتها le digital c'est un moyen par rapport à tout un écosystème كامل. تلقاه معناتها ينجم يكون كما قلت لك اكثرية عباد يفضلوا ان يرى المنتوج قبل ما يخلص، ينجم يمشي الحانوت وبعد يشري sur le digital. donc اليوم le digital قاعد يطلع كما قلت لك ب 108%، mais ماهوش le vrai canal اليوم de vente sur internet. il faut مثلا ساعات les PME، نحب نصيحة للمؤسسات الصغرى والمتوسطه، ماهوش يلزم il faut faire le digital كما نقولوا pour le digital، mais c'est un canal qui va améliorer l'expérience client final، اللي هو يحب تسهل له حياته باش انه لوج على منتوج، لقاه وشراه، جاه للدار avec une bonne qualité، avec un prix، وكان لازم ينجم يرجعه كان هو ما هو satisfait. انا واحد من الناس يا باجي وليت تستعمل برشا الموبيل في كل شيء، التليفون. مش حتى انت في يدك، شنو عندك تو للي يسمعوا؟ عندك تابلت وانا عندي موبيل، هذه مخبيه بقبيك، هذه وريت عندي موبيل. شنو اللي مستعمل اكثر في تونس؟ هو اكثرية مستعمل موبيل بنسبة اكثر من 70%، من بعد desktop، وال tablette تو اقل من 3%. انا تو علاش استعمل تابلت؟ على خاطر ما عادش نرى بالقدا، donc نستعمل tablette. اما الموبيل مستعمل على الاخر في les achats en ligne، في ال navigation، معناتها هو اللي مستعمل برشا. تعطينا رقم تقريبا؟ الرقم اللي هو بالحق اللي تو كانوا برشا عباد يقولوا راهو قبل، حتى كي نحكيو معناتها مع كيما نقولوا les clients، يقول لك اليوم راهو صحيح اللي يشوف المنتوج على الموبيل وبعد يشريه sur ال desktop. c'est pas vrai، 63% اليوم les transactions صاروا على ال mobile. donc هذاك علاش يلزمنا عندنا expérience client نتاع l'affichage تاع ال produit، l'ajout في ال panier ولا l'achat نتاعو، ال paiement، كل شيء، معناتها باش toute l'expérience كل سما تصير على الموبيل. وقاعدة صايرة اليوم، ان شاء الله تتحسن بشوي بشوي. وهذاك علاش اليوم les PME هما بيدهم كيف حطوا معناتها les plateformes e-commerce قاعدين يتعلموا avec l'expérience des clients نتاعهم. من قبل حكينا على برشا ارقام يا باجي، حكينا على بالطبيعة على كيفاش يخلطوا على المواقع، شنو les canaux، كيفاش يوصلوا، كيفاش يتصرف، وين يمشي، وين يجي. يقعد سؤال بركه: شكون هم الحرفاء اليوم؟ هما يشبهوا التوانسه، نحن 51% نساء و49% رجال، يظهر لي حسب التقريب كما تقول l'INS par rapport à le genre en fait في تونس. اكثرية صغار، اكثرية مثلا اكثر من 60% اقل من 34 سنه، مثلا ما بين 18 و 34 سنة يمثلوا 60%. نجم نقولوا اللي اكبر من 45 سنة معناتها يمثلوا حسب التقريب 20%، والباقي هما بيناتهم بين 35 و 44 سنه. معناتها اليوم نجم نلقاو الكبار ولا يشريوا، معناتها كما قلت لك 20%، كنا اقل برشا العوام اللي فاتوا. Les jeunes كالعادة هما اللي عندهم les digital natives، معناتها هما اللي عندهم le réflexe d'acheter، de recherche sur internet. voilà، donc هذا هو pratiquement شكون هم اللي التوانسة اللي يشريوا. يعطيك الصحة. اللي هو انا وانت وانتم والناس الكل. واللي يسمعوا فينا واللي يتفرجوا فينا واللي موجودين على موجات اكسبريس اف، موجودين زي مختلف الصفحات كما صفحة اتصالات تونس وغيرها. شكرا لك. شكرا لكم على الاستضافه. يعطيك الصحة إيهاب باجي، CEO ميديانات. كان هذه الفقرة Key Fact، حبينا نرجعوا بالأرقام، شكون الحريف نتاع ال PME. ما حبيناش نحكيو على ال PME في حد ذاتهم، حكينا شوية على أرقامهم لا محالة، ولكن حبينا نحكيو على الحريف لأنه مهم ياسر ليكم الكل. tout de suite نقترح عليكم نمشيو مع le panel باش نستقبلوا أربعة ضيوف تكتشفوهم tout de suite. مرحبا بكم الكل، مازلنا مواصلين في Tech Trends الدورة الثانيه، نحكيو على المؤسسات الصغرى والمتوسطه، نحكيو على الرقمنه نتاعهم كاساس لنمو المؤسسات الصغرى والمتوسطه. حاضرين معنا الان، تحية بالطبيعة الكل اللي يشاهدوا فينا وين ما كنتوا في تونس وخارج تونس، وبالطبيعه اللي يسمعوا فينا على موجات اكسبريس اف ام. حاضرين معنا هوني un panel فيه des entrepreneurs، فيه des experts، خبراء معناتها ومؤسسات ناشئه، باش نتفرجوا فيه ونسمعوا مع بعضنا زوز مؤسسات زاد يحكيوا على الرقمنه نتاعهم. الساعة نبدا نقدم، نبدا على يميني هوني السيد عادل قعلول، غني التعريف، كاتب دولة سابق. سي عادل قعلول. خبير دولي في مجال الرقمنه، بالطبيعة خدم في القطاع البنكي وفي عديد القطاعات، واليوم زاد مستشار عند البنك الدولي. مرحبا بك سي عادل. مرحبا بك وسيم، مرحبا بك. سي منير غزالي، associé Ernst & Young اليوم، ويخدم بالطبيعة بالاساس على مجال الرقمنه كيف كيف. مرحبا بك. شكرا على الاستضافه. شكرا قبولك الدعوه. عزام سوالميه، entrepreneur على راس سويفر اليوم، مؤسسة ناجحة على الاخر. سويفر تقدم اليوم خدمات في ال gestion تاع ال paie معناتها وال facturation surtout لالاف والاف الحرفاء. pourtant المغامرة بدات عندها بعض السنوات، امن بالحلمه تاعو. مرحبا. يعطيك الصحة وشكرا على الاستضافة. شكرا لك. هادي الزاهر على رأس داتافورا، CEO تاع داتافورا، مؤسسة ناشئة تونسية ولكن من الكبارات في العالم اليوم، تبارك الله، من أكثر المؤسسات اللي عندها base de données معناتها نتاع des sites e-commerce في العالم. ينجم يقول لك تقريب مش أي منتوج mais أغلب المنتوجات ينجم يقول لك سعره قداش توا في اليابان ولا في أمريكا ولا في تونس. هادي زاهر، مرحبا. مرحبا. شكرا لكم الكل اللي قبلتوا دعوتنا. من بعد شوية باش نشوفوا كما قلت لكم deux témoignages نتاع مؤسسات تونسيه. نبدا معاك سي منير غزالي، اليوم المؤسسات الصغرى والمتوسطة التونسية حاضرين للرقمنه ولا؟ انا حبيت نبدا باش معناتها نفسروا كي نقولوا المؤسسات الصغرى والمتوسطه، نعرفوا على شنو يحكيوا. اليوم في تونس فما قرابة 800 الف شركة patente. على 800 ألف شركة هذوما، الأغلبية الساحقة ce sont des entreprises unipersonnelles اللي ما عندهاش عمال. من بعد نلقاو المؤسسات الصغرى جدا، معناتها اللي هما عندها اقل من 5 عمال. بعد نمشيو لل catégorie نتاع ال PME، المؤسسات الصغرى والمتوسطه، اللي هي عندها من 6 عمال الى 199. العدد هذا اليوم في تونس نحكيو على 22,000 ان شركة صغرى ومتوسطه بالمفهوم هذايا، بال définition هذايا. في ال 22,000 هذوما فما 2600 اللي هما شركة متوسطه، والعدد هذا نتاع 2600 ما تغيرش عنده 10 سنين تو في تونس، من 2010 2011 الى يومنا هذا 2600 شركة متوسط الحجم، لا طلع لا هبط. الباقي الكل شركات صغرى اللي عدد نتاعها في ال 20,000 19,000 شركة صغرى. ولهنا هذايا السؤال اللي يطرح نفسه، اللي يقول علاش عندنا هال 2600 هذوما تاع شركة متوسط الحجم اللي ما زادش كبر العدد هذا؟ لهنا parmi معناتها les vecteurs de croissance اللي نجموا نحكيو فيهم للشركات المتوسطة هذوما هو الرقمنه نتاعهم. علاش الرقمنه؟ pour deux raisons essentiellement. Premièrement, فما la question تاع اكتساح الاسواق، l'accès au marché. Quand on parle de maturité digitale, le levier du digital peut être un excellent levier pour la moyenne entreprise, pour la petite entreprise، باش تكتسح اسواق جديده، باش تسوق منتوجات جديده. و bien sûr احنا في تونس ديما كي نحكيو على الاسواق نحكيو على الاسواق الخارجية اللي هي مصدر نتاع ال croissance نتاع les entreprises نتاعنا. هذا اول حاجه. ثاني حاجة c'est l'accès au financement. باش تنجم الشركة معناتها باش تكتسح اسواق جديدة لازمها تمول المشروع نتاع التطوير هذاك نتاعها. باش تمولوا كيفاش؟ لازمها تمشي للبنك ولا تمشي ل un investisseur، معناتها مستثمر. المستثمر اول حاجة باش يطلبها باش يقول لك اعطيني المعطيات المالية نتاعك، خلينا نفهم انا شنو هي انت الوضعية نتاعك. اليوم كي تبدا الشركه، معناتها شركة صغرى ولا شركة متوسط الحجم، اليوم ماهيش مرقمنه كما يلزم، ما تنجمش تعطي المعطيات المالية هذيك بالسلاسه وبال précision qu'il faut، و donc ça devient une barrière pour l'accès au financement de ces entreprises là. Donc كي نحبوا نعملوا بسطه على معناتها الرقمنه نتاع les petites et moyennes entreprises في تونس اليوم، نجم نقولوا اللي عندنا un niveau qui est basique. Niveau basique شنو معناتها؟ اللي هو عندهم la connectivité internet، قاعدين يستعملوا في معناتها des équipements informatiques، قاعدين يستعملوا في الادوات البسيطة نتاع الانترنت اليوم، نتاع الايميل كذا. اما اقلية منهم هكا هو اللي خلطت للمجال نتاع الرقمنه، نتاع تستعمل في des ERP، تستعمل في des solutions informatiques، والا عندهم des sites web اللي qui leur permettent de commercialiser المنتوج نتاعهم. فمهم ياسر، يعني الرقمنه في حد ذاتها تسهل حتى من التحصل على التمويلات، واللي هي حاجة مهمة بالنسبة لاي مؤسسه، يظهر لي مهما كانت صغرى، متوسطه او حتى كبرى. واضح. سي منير غزالي، خلينا نمشي بحذاك. كي نحكيو على التمويل نحكيو كيف كيف باش تبيع باش تفكتر، معناتها كيما نقولوا. عزام سوالمية، سويفر اليوم مختصين في الرقمنه نتاع الفاتورات. هذا هو، هذه الفكرة اللي جيت بها من بعض السنوات. اليوم عندك 14000 حريف في 200 اختصاص مختلف. عزام سوالمية، اليوم كيفاش قاعد يجيك الحريف؟ كيفاش تشوف الحريف يتعامل؟ شنو معناتها علاش قاعد يجي يحب يستعمل الخدمة نتاعك؟ واللي مازال يسمع فينا ممكن ما مشاش في الرقمنه نتاع اشياء بسيطة كيما هكا، شنو تقول له؟ En fait، الحقيقة كما كانوا يحكيوا قبلي، que ce soit ايهاب من بكري في ال statistiques ولا توا على اهمية الرقمنه، العباد اليوم فهمت انه كي تكون هو ساعة ك chef d'entreprise عنده visibilité على les chiffres نتاعو وقديش ال marge نتاعو وشنو l'historique، وقتاش خدمته تطلع وقتاش خدمته تطيح، وشنو العام سنة par rapport عام ناول، وقداش يسال العباد وقداش عنده شيكات مسيبه. ال chef d'entreprise كي يعرف المعلومات هذيا هو في حد نفسه انجاز يخليه يزيد يطور ويحسن من l'efficacité نتاع الخدمة نتاعو وال productivité. وكيف كيف كي باش يهز data هذيا l'investisseur ولا البانكتو ولا ال chef d'agence نتاعو ويرى اللي هو انسان منظم ويعرف فيش قاعد يعمل ويرى حساباته الكل قدامه، يخليه هو اسرع في انه يتحصل على التمويل نتاعو او ياخذ ثقة نتاع المستثمرين هذوما. السؤال نتاعك، الناس هذوما كيفاش قاعدة تجي للسويفر او كيفاش قاعدين يشريوا في سويفر؟ هذا هو، يعني اليوم شنو اللي يخليه يجي واللي ما جاش؟ معناتها شنو تقولوا له؟ معناتها يعني اشياء بسيطه، هو قاعد يفكتر، الشركات الكل قاعدة تفكتر، يعني اليوم فما يا باش تفكتر بطريقة معناتها مرقمنه. وانا شديت كلام سي منير، معناتها يقول لك المعطيات هذه تسهل لك من بعد برشا حاجات مع البنوك. فشنو تقول لهم اليوم؟ علاش الخدمة هذه مهمة؟ رقمنه الجزء هذا. Justement، اي business فما مرحلة معينة هي مرحلة الانطلاق نتاعو ولا ال démarrage، ينجم يخدموا بال Excel ولا يشد في مخه حساباته ولا هكا، mais فما مرحلة معينة دخلت لها شركه، اذا كان ما تقررش انها تستعمل un outil de gestion كيما سويفر مثلا، jamais تنجم تتعدى l'étape اللي بعدها. كيما كرهبه في ال troisième وهو مازال يحب يجري، ما حبش يعطيها quatrième. ال quatrième وال cinquième هو انه يحط logiciel de gestion كيما سويفر باش ينجم يقوي من l'activité نتاعو، باش ينجم يوسع النشاط نتاعو. نفس الشيء بالنسبة لل CRM. معناها علاش اليوم الشركات تمشي باش تعمل CRM؟ على خاطر volume كبير، واليوم اذا كان الشركة ما تنجمش تلبي الحاجات نتاع الحرفاء نتاعها indirectement، حتى كان ال produit باهي، باش يلقى روحه ال client ما عادش satisfait، خاطر ال service après-vente ما عادش باهي، خاطر هو ما عادش متفكر كليونات وشنو يحب وشنو ما يحبوش. علاش ما يشريوش ولا علاش حتى اليوم المستهلك التونسي ولا الشركات التونسية ماهيش ماشية لل digital ولا ماهمش قاعدين يستعملوا في les outils de gestion بالباهي؟ خاطر حتى اليوم العباد مازالت خايفة من على ال données نتاعها. يقول لك انا les données نتاعي. ما يعرفوش اللي اليوم الشركات هذوما يعتمدوا انظمة كما في سويفر، انظمة نتاع cryptage des données، اللي المعلومات انا كشركة ما تعني لي حتى شيء. انا اعطيني قداش نبيع من abonnement، mais انت بقداش تبيع، بقداش تشري، هذوما المعلومات لا يهموني ولا حتى حد عنده الحق انه يعطيهم لل partenaire نتاعنا ايا كان، باش هو l'essentiel هو يقدم ويتحسن وكا. يعطيك صحة عزام. حكيت على les données، خلينا نمشي لهادي زير، CEO داتا. خدمتك les données، معناتها هذاك ايش تعمل؟ تلم في les données وتحلل فيهم فيما فيه مصلحة الحرفاء نتاعك اللي اغلبهم اليوم des PME في تونس وفي خارج تونس، وبالاساس على التجارة الالكترونية. هذه زاهر، اليوم التجارة الالكترونية مهمة ياسر، من ابسط فابسط من الاشياء اللي الناس الكل ممكن تخمم تمشي فيها. كي تقول له PME digitalisation يقول لك نولي نبيع على الانترنت. كيفاش هذا يتم؟ بالضبط، هذه هي الحكايه. والحكاية هذه تسرعت مع الازمة الصحية في العالم اجمع وفي تونس بالخصوص، خاطر عندنا شوية rattrapage، معناتها كان عندنا تاخير في التجارة الالكترونية بالنسبة لمستوى العالم. القصة سهلة ياسر، انا تاجر عادي عندي خمسة ستة بوتيكات مفرقين في أنحاء الجمهورية، normalement في المدن الكبرى، نبيع مثلا في الفيستا هذه نعمل في رقم معاملات 500 ألف دينار ولا مليون دينار ولا 5 ملايين دينار في العام. نخمم باش نمشي للتجارة الإلكترونية لسبب بسيط ولا لثلاثة أسباب بسيطة. السبب الأول أني نقرب أكثر الحرفاء نتاعي اللي عندي ويعرفوني باش نبيع لهم أكثر عن طريق الموقع بتاعي ولا التطبيق نتاعي. السبب الثاني أني بالتجارة الإلكترونية باش نوصل الحرفاء من نفس الفئة في نفس ال segment ما يعرفونيش باش يوليو يعرفوني ونبيع لهم اكثر، donc باش ننمي رقم المعاملات بتاعي. والسبب الثالث ربما هو اني نوصل لحرفاء اخرين في فئات اخرى ما عنديش لهم accès direct. نجم نحل البوتيك السابعة والثامنه ونخلص 1000 ولا 2000 دينار على كل متر مربع اصل تجاري مثلا، وهذا استثمار ثقيل وكبير لربما، ولكن الحل الاصح ولا الاسهل هو اني نمشي في تجارة الكترونية. في الواقع شنو باش يصير؟ في الواقع اذا كان المشروع بتاع التجارة الالكترونية بتاعي صحيح على قواعد صحيحه، في ظرف 6 ل 18 شهر، معناتها ما بين شطر عام وعام ونص، الموقع بتاعي باش يولي يمثل تقريبا رقم معاملات قد اكبر من magasin من les magasins بتاعي ولا بوتيك من البوتيك بتاعي. وفي الواقع اللي في ما بين 3 و5 سنين باش يولي يمثل شطر رقم المعاملات بتاعي التجارة الالكترونية. donc هذه مساحة كبيرة بتاع نمو لل business، لرقم المعاملات بتاعي. ولكن في الواقع الحكاية ماهيش تكنولوجيا فقط، ال digitalisation هذه، الرقمنه هذه، باش تاثر في les processus نتاعي، في انا كيفاش باش نخدم، باش تخلق مهن جديدة في الشركه: تحضير المحتوى، تصوير المنتوجات، التسويق الالكتروني لهم، تحضير les colis، تحضير الكماندات بتاع الكليونات، ال logistique اللي موجودة من بعد، بعثان الطرود هذه بريديه ولا بوسائل اخرى، ترجيع الطرود للمستهلكين اللي ما همش فرحانين، ال partie CRM. donc باش نخلق مهن جديدة وباش تاثر حتى على الاستراتيجية بتاع الشركة بتاعي، معناتها شنو هو المنتوج بتاعي، شكون الحريف بتاعي باش يتبدل، قداش سعر المنتوج بتاعي باش يتبدل، وباش نولي في سوق اكثر شفافية واكثر تعرض للمنافسة في الشفافه الكاملة في الاسعار وفي القيمه. وهذاك مثلا وين تتدخل داتافورا في حكاية من نوع المنتوج الموازي للمنتوج بتاعي ولا المساوي ليه، شكون يبيع فيه توا وبأنا سعر، لانه في الواقع تونس بالذات والتجارة الالكترونية عموما سوق سعر، marché prix، معناتها ان يكون ارخص ولا في نفس مستوى السعر بتاع الحريف بتاع المنافس بتاعي يسمح لي باش نبيع اكثر 20 ل 30% اكثر من لو انه سعري اغلى بدينار ولا اغلى ب 100 دينار، حتى على منتوجات غالية في القيمة بتاعها. معناتها دينار يهم في التجارة الالكترونية. هذه هي الحكاية بالنسبة للتاجر، ولكن ايضا بالنسبة للماركه، للمصنع اللي يصنع في produit bio، اللي يصنع في produit cosmétique، اللي يصنع في قهوة يعلب فيها وغيره، ينجم يسوق مباشرة للحلفاء، وهذا باش ياثر بشكل كبير في العمل بتاعه. والتاثير ما هوش فقط تكنولوجي باش نجيب site web ولا solution informatique. سعد القعلول، كنت تسمع فيهم. قبل ما نمشي وبعد شوية باش نقترح عليكم اللي يتفرجوا فينا باش يشوفوا معنا فيديوهات، واللي يتبعوا فينا في الاذاعة باش يسمعوهم، deux témoignages تاع زوز مؤسسات باش يحكيوا على كيفاش عملوا الرقمنه نتاعهم من ناحية ERP، وفما حتى شكون عمل بلوك تشين، هما des PME. mais قبل، سعد القعلول، اللي سمعناه، اللي فسروا سي منير، فسروا سي عزام، فسروا سي هادي، يحتاج امكانيات. فكيفاش اليوم les opérateurs مهما كانوا من بنوك او حتى من les opérateurs télécom او غيره، معناتها كيفاش اليوم ينجموا يساندوا المجهودات هذه؟ لانه الرغبة نتصورها موجوده، ال recettes نجموا هاو حتى كي سمعوا حاجات ينجموا يبداوا، mais كيفاش ينجموا يعملوا هذا؟ كيفاش les opérateurs الكبار اللي عندهم امكانيات ينجموا يعاونوا؟ هو صحيح وسيم، هما الاخيان فما اربع اشكاليات الحقيقة حكاوا عليهم، اربع رهانات كبرى. ثم رهان اول ساعه، كيفاش نساعدوا الشركات الصغرى اللي هي اليوم في ازمة كبيرة واللي هي مطلوب منها ان تنطلق من جديد في سوق، راهو سوق عالمي. احنا شركاتنا راهو كلها تشتغل في تونس لكن تشتغل كذلك في السوق المغاربي والسوق الاوروبي والسوق الافريقي. فاذا كيفاش نساعدوهم باش يحسنوا خدماتهم للحريف pour offrir une meilleure expérience للحرفاء نتاعهم، وباش يوصلوا للحرفاء هذوما. بالجودة اللازمه؟ هذا السؤال الاولاني. السؤال الثاني، كيفاش يحسنوا هما داخليا les processus نتاعهم ويحسنوا من الفاعلية نتاعهم، وقال عليها الاخوه، ويكونوا يحطوا منظومات نظام معلومات داخلي حتى يحسنوا من les processus نتاع ال qualité، نتاع يعني ال gestion، ال comptabilité، ال logistique، ال commercial، الى اخره. ثالثا، وهذا حاجة جديدة وقال عليها الاخ كذلك، كيفاش المعلومات هذه اللي باش تتم، يعني كيفاش يستغلها، كيفاش نرجعوها للشركات الصغرى حتى تكون عندها عديد المعطيات وتستقبل هذه المعطيات هذه باش تحسن من جوده خدماتها وجوده معناها les produits نتاعها، وخاصة كذلك باش تكون proactive وكما نقول مرن و agile على السوق. هذوما ثلاثة اسئلة هامه. نزيدهم السؤال الرابع، هو الموارد البشرية والكفاءات المطلوبة في الشركات الصغرى. وتعرف انت الشركات الصغرى هي اللي باش تمس في الاخر، لانه تو العالم في المستقبل، وهذه الدراسات يعني ال World Economic Forum وغيرها العالميه، اظهروا انه ربما السنوات المقبلة راهي، صحيح انه السنوات هذه y a un freinage بالمصيبه هذيك. ان شاء الله احنا ننطلقوا، شركاتنا تنطلق، خاصة الشركات ال digitales تنطلق، وباش malheureusement ثم بما يسمى معناها digital skill gap، يعني باش يصير فيه نقص كبير في الكفاءات. كيفاش نعاونوا الشركات هذه باش، لانه هي مش بس في الاخر الناس كيف غدوا ينقصوا الكفاءات في تونس، راهو الكفاءات ماهمش يمشيو للشركات الصغرى، والشركات الصغرى باش تلقى روحها ناقصه. كيفاش اليوم الشركات الكبرى، les opérateurs télécoms، les banques، en s'appuyant sur les startups؟ تبارك الله شفنا اليوم شركتين، لكن و avec les grands كيما EY وغيرها، كيفاش يعطيو une offre. صراحة ثم اشكال اليوم في العرض، كيفاش يكون ثم عرض صراحة يمس هالاشكاليات هذه ويعاون الشركات حتى يحطوا هال maturité، فهمت، اللي قال عليه سي الغزالي، يعملوا un diagnostic ومن بعد يعملوا un plan d'action صغير ويعطيو une offre، notamment في ال logiciels هذوما، e-commerce، CRM، ERP مبسط، يعني اللي يتحط فيسع فيسع، يعني تطوير الكفاءات، مساعده. احنا تو في بعض البلدان يسميهم digital embassy، يعني ambassadeur، معناها ambassadeur digital، يعني حطوهم ناس هذوما يمشيوا que ce soit في البنوك والا في الشركات الكبرى هذه نتاع الاتصالات، يحاولوا يفهموا، ولكن يجيو à travers un package de consultants، d'offres digitales، de transformation، de conduite de changement، وخاصة avec des solutions cloud اللي هي باش تخلي انه ثم accumulation معناها نتاع المعلومات، وانه المعلومات هذيك نرجعوها وربما تستفيد منها البنوك، حتى مثلا ممكن نقصوا من ال risque ونقصوا من ال coût du risque خاصه. هذا مهم ياسر، معناتها فما علاقة باللي تقولوا فيه زاد السي منير والسي عادل. نقترح عليكم انا مشاهدينا وضيوفنا ومستمعينا على موجات Express FM، نقترح عليكم نمشيو ونسمعوا deux témoignages تاع زوز مؤسسات des PME توانسه، CHO في مجال زيت الزيتون، تعليب زيت الزيتون والصناعات الغذائيه، ومؤسسة في الحلويات. هذوما زوز مؤسسات نجموا نقولوا زيت وحلو، معناتها خموس انه فما حتى رقمنه تنجم تكون موجودة في القطاعات هذه، بل بالعكس. نسمعوهم، نشوفوا les témoignages نتاعهم، ثم نرجعوا نعلقوا عليهم ونختموا ال panel هذايا. L'équipe اليوم elle est diversifiée, pluridisciplinaire. Personnellement, j'étais pour la mise en place de la procédure blockchain. Pourquoi la blockchain؟ اليوم احنا ك CHO، l'un des opérateurs في قطاع زيت الزيتون التونسية المعلبة، on fait la liaison entre le consommateur international اللي هو يستهلك في زيت الزيتون التونسية المعلبة والفلاح التونسي. احنا زاده راهو nous sommes des agriculteurs، والفلاح التونسي اليوم avec tout l'amour، avec toute émotion، يقوم الصباح بكري يجمع الزيتون، يخدم من الليل نهار وهو فرحان. اليوم nos partenaires الفلاحة يقولوا لنا زيتنا هذايا ما يكسبوا حتى حد. est-ce que le consommateur في امريكا ولا في كندا ولا غيره يعرفش قيمة الزيت هذايا، يعرفش الحب اللي وراه الزيت هذايا، ويعرفش الشمس اللي وراه؟ هذاك عليه قلنا كيفاش نجموا نوصلوا tout cet amour vers le consommateur. En fait, notre département de recherche et développement a travaillé pour traduire. l'amour et la fierté de nos agriculteurs à nos champs, à notre agriculture, à notre pays, à notre soleil, traduire ce côté sentimental vers le consommateur كيفاه هذايا à travers la nouvelle technologie de traçabilité اللي هي la blockchain. كيفاه à travers la blockchain؟ En fait, en scannant le QR code اللي احنا نلقاوه على الدبوزه نتاعنا تيرا ديليسا، le consommateur اليوم ينجم يعرف الزيتون هذايا منين تجمع، وقتها تجمع، وين وقتاش تعصر، وشنو هي المراحل اللي تعدى بها ال produit هذايا من الزيتونه لين ولا دبوزه بين يديه. وهذاك علاش avec la blockchain nous rassurons nos clients, nous rassurons nos consommateurs، عطيناهم un produit de très bonne qualité, un produit avec une origine identifiée et un produit transparent sur son parcours qui a été fait avec beaucoup d'amour. خلينا نفهموا شوية شنو هي ال blockchain. En fait, c'est une technologie de stockage et de transmission numérique d'informations اللي هي تخلقت أول مرة في عالم البيتكوين. C'est une technologie sécurisée, distribuée et infalsifiable. خاطر اي donnée تطلع على ال base de données distribuée هذيا ما عادش نجمو نبدلوها. Nous avons contacté IBM et bien que nous étions les premiers في le secteur d'huile d'olive dans le monde, ils étaient motivés par la cause et nous avons pu, après une série de réunions, les impliquer et conclure le partenariat IBM CHO. Donc من هوني بدات الرحلة. Pendant une année, une équipe commune من IBM ومن CHO خدموا على mise en place de cette solution. IBM par sa maîtrise de la technologie ou CHO par son savoir-faire du business et du secteur oléicole. En parallèle, خدمنا على partie en amont de l'alimentation des données sur la base distribuée d'IBM. عملنا des formations, des séminaires avec nos partenaires agriculteurs et mouliniers pour les sensibiliser à l'importance de la blockchain et pour expliquer les données nécessaires pour réaliser et arriver au but. شركة حلويات المصمودي هي شركة تشتغل في ميدان صناعة الحلويات التقليدية. ميدان تقليدي، الرؤية متاعنا أنه شفنا كيفاش ممكن أنه نرقمن أساليب الإنتاج وأساليب التصرف، وهذا تمكنا من الوصول له بتركيز منظومة l'ERP الرقمية. Toute la chaîne logistique في مراحل الإنتاج هي مرقمنة، سواء كان عند استقبال المواد الأولية، وهنا وين تتخلق رقم السلسلة الصنع أو بطاقة التعريف، مرورا بمرحلة الإنتاج والتحويل، ثم مرورا بمرحلة التعبئة والتغليف، ثم أخيرا إلى مرحلة البيع والتوزيع، سواء كانت في المحلات نتاعنا أو كانت في les plateformes de commerce électronique الموجودين برا في أمريكا، كندا، في أوروبا، في الخليج أو في تونس. المنظومة الرقمية هذه تمكننا من السيطرة على الإنتاج والإنتاجية وعلى التكلفة وعلى جودة المنتوج وعلى السلامة الغذائية. المنظومة الرقمية هذه تمكننا من التحصل على قاعدة بيانات غنية بالمعلومات. المعلومات هذه تمكننا من تحسين la mesure de performance، تمكننا من تحسين القدرة التنافسية، وتمكننا من أخذ القرارات إلى prise de décision à temps réel. كنا نتابعوا اذا في زوج شركات، زوج مؤسسات متوسطه وصغرى متوسطه تونسية خدموا على الرقمنه نتاع جزء او جزء كبير او جزء من الانتاجية نتاعهم، الانتاج نتاعهم. شركات في قطاعات ممكن ما يجيش لمخنا مباشرة اللي نجم يكون فيهم رقمنه، et pourtant وراونا معناتها، ومش حتى زوز عندهم تجارب في التجارة الالكترونية وما حكاوش عليهم، حكاوا على حاجات اخرى. معناتها التجارة الالكترونية مهمة، ولكن فما حتى d'autres chantiers معناتها في الرقمنه بالنسبة للمؤسسه الصغرى والمتوسطه. حبينا نختموا ال panel هذا قبل ما نمشيو مع مدام جيهان بوزيان بعد شويه، مازلنا باش نحكيو، باش يكون معنا سيد سي سمير سعيد رئيس مدير عام اتصالات تونس. حبينا نختموا ال panel هذا باش نعملوا dernier tour معك سي منير غزالي، اللي كنت تسمع فيه توا في les VTR هذوما، او الفكرة اليوم المؤسسات الصغرى والمتوسطة مش لازم يعملوا حاجات كبيره، فما حاجات بسيطة ينجموا يبداوا بها في الرقمنه. هو شوف، اليوم كي اللي حكينا فيهم هذوك العدد نتاع ال 22000 نقولوا احنا مؤسسة صغرى ومتوسطه، شنو هي الاولويات نتاعها اليوم باش نجموا ندخلوا في مجال الرقمنه؟ الاولوية الاولانية واللي حكينا عليها، بدينا نحكيو عليها، اللي هي ال downscaling. ايش يحب يقول ال downscaling؟ معناتها العرض اللي موجود اليوم واللي متجه للمؤسسات هذه لازم يكون عرض بسيط واللي ياخذ بالاعتبار المحتاجات المؤسسات هذه والقدرة الشرائية نتاعها، ال pouvoir d'achat نتاعها، واللي l'activité نتاعها c'est une activité qui est simple، ما فيهاش برشا complexité. الاولوية الثانية شنو؟ يظهر لي كما كان عندنا قبل في تونس ال programme تاع ال mise à niveau اللي هو نجح واللي قوى من القدرة التنافسية نتاع الشركات نتاعنا في تونس. اليوم يلزمنا un programme qui est similaire اما يكون qui cible la numérisation نتاع la PME في تونس، la digitalisation نتاع ال PME في تونس. Il faut que ça soit un programme à l'échelle nationale. هذوما الفكرتين ولا فما؟ هذوما الفكرتين. الفكرة الثالثة الاخرى، انا شو نقول؟ نقول رئيس المؤسسة الصغرى شو لازمو يعمل؟ لازمو اولوياته، لازمو يعرف روحه هو علاش باش يدخل في مشروع نتاع الرقمنه ونتاع ال digitalisation. راهو حاجتين اولوياتك: l'accès aux marchés internationaux اللي باش تقوي من ال chiffre d'affaires تاع الشركة نتاعك، و une amélioration de l'accès financement pour financer la croissance تاع l'activité نتاعك. هذوم هما الاولويات نتاعك. يعطيك الصحة سي منير غزالي associé EY. هادي زاهر، شنو تقول les PME اللي يسمعوا فيكم تو؟ فما شيء مهم، لربما هو اكبر frein، اكبر عائق ولا اكبر حاجز قبل ما ينطلقوا في الرقمنه بتاعهم، اللي هما اللي نعملوا فيه ما يترقمنش ولا ما يتباعش en ligne، ما يتباعش على انترنت. في الواقع هذا مش صحيح. التونسي حاضر، المستهلك حاضر باش انه يشري على انترنت، والدليل انه يشري من صفحات ما يعرفهمش، من عند عباد ما يعرفهمش على فيسبوك، من ال gadget الصغير للتلفزه لربما للكرهبه. اللي ناقص فعلا هو العرض. donc لازم المؤسسات هذه تتشجع وتسبق الانترنت باش تقدم عروض جديه، عروض محترفه. الحرفاء هما بحاجة للعروض هذه وقادرين déjà باش يشريوها، وهذا باش يعمل قفزه كبيرة في رقم المعاملات بتاعهم، لانه باش يوصلوا الحرفاء ما ينجموش يوصلوا لهم بال zone de chalandise classique نتاعهم. نمشي معك سعد القعلول، شنو تقول للمؤسسات المتوسطة وكل يسمعوا فينا يتفرجوا فينا؟ هو هذا هو، الاخوة قالوا العرض، il faut structurer العرض، il faut le platformiser. وكما قالوا العرض لازم يكون عرض سهل d'accès، donc cloud، fibre optique و un package de consulting et cetera. هذه الحاجة الاولى. الطلب تو انه الطلب بعيد على العرض. راهو اليوم الشركات مش طالبه، اذا يلزمنا نساعدوا الشركات حتى نطوروا الطلب. كيفاش نطوروه هذا؟ اولا نساعدوهم avec des diagnostics ونحاولوا نساعدوهم avec des financements، وفما des programmes de mise à niveau كما قال، انا موافق سي الغزالي. لكن كذلك ثم برنامج اخر لازم نشوف فيه. شوف، ال World Economic Forum قال انه في السنوات المقبلة 50% من الناس اللي تخدم في الشركات راهي يلزم يطوروا كفاءاتهم، يوليوا كفاءاتهم قدراتهم مع الصالحه. يلزمنا برنامج تاهيل الشركات هذه، الناس اللي تخدم، باش نحطوا معناها اطارات عامله تكون قادرة انها صراحة les collaborateurs هذوما، الناس اللي تخدم معنا في الشركات، يكونوا انهم قادرين انهم يستعملوا اليوم، يوظفوا هال digitalisation باش يحسنوا من مردودهم ويخفوا وينحي عليهم التعب ويخدموا ils sont épanouis، empowered. يعطيك الصحة، très beau commentaire في الاخر معناتها سعد القعلول. عزام سلمي، عندك كلمة الاخرى في ال panel؟ En fait انا نرى ال passage نتاع chef d'entreprise من شركة صغيرة لشركة كبيره، ولا من شركة تخدم باش تخلص خدمتها لشركة تخدم باش هو يربح، هو انه يتعدى لل digital، هو انه يحط les outils لازمين باش يحسن من ال production نتاعو، هو انه يتعدى اللي يعمل un site web باش يوصل ال produit نتاعو لاكبر عدد. ونهار اللي chef d'entreprise يفهم اهمية الحاجة هذه، هو باش يتعدى من مجرد شركة صغيرة ويحط. يحط اول خطوة في انه يكون شركة متوسطه او شركة من الشركات الكبرى اللي طريق قدامها مازال طويل، واللي باش يبدا يشوف في تغيير كبير في المؤسسة نتاعو كاملة. يعطيكم الصحة، شكرا لكم اللي قبلتوا دعوتنا اليوم بمناسبة الدورة الثانية ل Tech Trends على موضوع الرقمنة نتاع المؤسسات الصغرى والمتوسطة. شكرا لكم الكل. شكرا، يعطيك الصحة. مازلنا مواصلين اللي تتبعوا فينا على مواقع التواصل الاجتماعي ومختلف الصفحات وعلى موجات Express FM. نقترح عليكم الان نمشيو مع السيدة جيهان بوزيان، المسؤولة على سوق المؤسسات في شركة اتصالات تونس، نحكيو على لو كان هذا يصير، l'impact نتاع الرقمنه هذه، تاثيرها على المؤسسات الصغرى والمتوسطه. tout de suite تقعدوا معنا. مازلنا مواصلين. اذا كما قلت لكم معنا السيدة جيهان بوزيان، المسؤولة المديرة التنفيذية على خدمات المؤسسات في شركة اتصالات تونس. مرحبا بك. بك يعيشك. شكرا قبولك دعوتنا. السيدة جيهان بوزيان، سؤال بسيط، شنو التحديات اليوم او كيفاش تشوف تحديات لرقمنه المؤسسات الصغرى والمتوسطة؟ digitalisation، الرقمنه بالنسبة للمؤسسات المتوسطة والصغيرة c'est une notion d'infrastructure، هي البنية التحتية اللي تمكنها باش تحسن قدرتها sur deux niveaux، على زوج مستويات. المستوى الاول هو المستوى نتاع ال vente، نتاع ال commercialisation. معناتها المؤسسة شنو تستحق هي pour se développer؟ تستحق باش تكون معروفه، باش يشوفوها، باش تتواصل مع الحرفاء نتاعها، تستحق باش تبيع، وتستحق باش تنجم تصحح des marchés و ال contracte. تستحق هذايا الكل بقدرة كبيرة اللي هي في العالم الحقيقي مش الافتراضي. يلزمها برشا عباد ويلزمها برشا des moyens logistiques، ويلزمها par exemple باش تنجم تبيع على ال 24 ولاية يلزمها 24 vendeurs. donc digitalisation تمكنها من انها تعمل شيء هذا الكل من نقطة مركزية واحدة via le digital. ال niveau الثاني بالنسبة للمؤسسات الصغرى والمتوسطة c'est un niveau d'agilité interne. اش معناتها؟ معناتها المؤسسة الصغرى ماهيش مجعوله باش تقعد دهر حياتها مؤسسة صغرى، وهذايا الصعيب. هي احنا كي نشوفوا structure نتاع المؤسسات في تونس، هي العمود الفقري هو ال couche نتاع المؤسسات الصغرى والمتوسطه، لكن l'enjeu الحقاني صعيب كيفاش باش تكبر مؤسسه، باش تكبر باش تولي متوسطه، باش تمشي من الصفر اللي هما معناتها ال majorité نتاع tissu، باش تمشي لل5 ولل10 و30 خدام، ومن بعد تطلع لل100 ولل200. يلزمها تنظم طريقه الشغل نتاعها. donc يلزمها solution للموارد البشريه، يلزمها solution للفوتره، يلزمها تكون conforme لل fiscalité ولل comptabilité. هذا الكل يصعب ساعات على المؤسسات، وال digitalisation تعطي الحلول للشيء هذا الكل. معناتها اليوم وقت اللي نحكيو على نظام المؤسسة من داخل، s'il n'est pas transposé على des systèmes informatiques كانوا ماهوش موجود. donc فما deux niveaux نتاع حاجات بالنسبة للمؤسسه. كي نسمعك هكا ظاهر ياسر، ونتصور حتى اللي يسمعوا فينا من قبليك باللي سمعوه الكل وزادوا سمعوه توا واعيين جدا بالتحديات. شنو اللي خلى الرقمنه هذه مش ماشية كما نستناوها؟ معناتها اليوم شنو العراقيل، شنو اللي معطل؟ الرقمنه مربوطة ياسر بال ce qu'on appelle la maturité digitale نتاع المؤسسه. est-ce que هي تحس في روحها تنجم تمشي للرقمنه والا لا؟ اش معناتها؟ معناتها برشا مؤسسات صغرى تخمم اللي هو ما يعرفش، ما عندوش شكون يعرف، donc ما ينجم يعمل حتى شيء، ما عندوش كيما نقولوا un responsable informatique، ما عندوش un technicien réseau، donc ما ينجمش يصدم، ما ينجمش يستعمل التقنيات الحديثة. والحاجة الاخرى اللي بالنسبة لبرشا مؤسسات تخزر للحكايه من شيره كلفه، ما تخزرش للربح اللي باش يصير ولا l'investissement هذاك. هي حكاية عقلية وحكاية خوف. من بعد يلزم في الوسط حد يبسط الحكاية ويفسر للمؤسسات هذوما اللي ما حاجتهمش باش تكون عندهم l'expertise اللازمه، و deux ce n'est pas vraiment un investissement qui est conséquent، qui est colossal. سؤال اخير، شنو تقترحوا انتم اليوم؟ نذكر انت سيده جيهان بوزيان، مسؤولة على خدمات المؤسسات في شركة اتصالات تونس، شنو تقترحوا؟ كيفاش تنجموا تعاونوا؟ احنا عندنا عامين on a pris conscience من الحكاية وحاولنا نقربوا للمؤسسات الصغرى والمتوسطه. اتصالات تونس عندها ال réputation اللي هي l'opérateur نتاع الشركات الكبرى ونتاع المشاريع الكبرى. donc كي قربنا للمؤسسات هذيا فهمنا اللي الحريف نتاع المؤسسة الصغرى والمتوسطة حاجته ب solution clé en main. معناتها كي يجي مثلا لاتصالات تونس مستانس ياخذ كان الحلول نتاع الهواتف القار والى الجوال والحلول نتاع الانترنت. donc اليوم خدمنا نظره جديده، donc الحريف كي يدخل ياخذ كل شيء. Et la connectivité، الانترنت هي socle يتحطوا عليه les solutions الكل en mode abonnement، معناتها ما من غير حتى investissement يشري un abonnement. شنو تحب؟ تحب une connexion وفوقها solution ERP، تحب solution وفوقها sécurité، تحب solution وفيها CRM، تحب التليفون نتاعك تخدم به عباد بالدار بال télétravail وتشوفهم شنو عملوا، شكون كلموا، شكون ما كلموش، وتشوف قداش باعوا، قداش عندهم opportunités، تحب تتبع الكراهب نتاعك، tracking نتاع الكراهب نتاع les vendeurs نتاعك. donc اليوم l'opérateur معناتها هو في قلب ال problématique نتاع digitalisation et la clé c'est que il donne une solution clé en main فيها كل شيء بال brique، معناتها تاخذ اللي تستحقوا. Il y a le volet conseil، donc on n'a pas besoin d'être expert، donc on peut conseiller suivant le besoin et surtout on peut accompagner petit à petit l'entreprise باش تكبر. Donc اليوم on a lancé une nouvelle plateforme اسمها Business توا. الحق الفكرة جاتنا في وقت ال confinement، على خاطر لقينا اللي صار عرض، معناتها طلب كبير برشا برشا على les solutions digitales. donc Business توا تفسر للمؤسسه الصغرى شنو هما les solutions اللي موجودين وتنجم تربطهم بال les chargés de compte باش يفسروا لهم وباش يمشيو بحذاهم ويعطيوهم des solutions appropriées les capacités نتاعهم. يعطيك الصحة السيدة جيهان بوزيان، المسؤولة على خدمات المؤسسات في شركة اتصالات تونس، شكرا لك. يعيشك. يعطيك الصحة. نقعدوا مع شركة اتصالات تونس باش نختموا. وصلنا لنهاية Tech Trends في دورته الثانية، événement smart اليوم ذكي، événement معناتها يدوم تقريب ساعة، وكما سمعتوا مشينا من أوروبا لتونس للتحاليل لل keynote، معناتها رجعنا بالأرقام بالكلام على المسائل، كل المسائل اللي تهم رقمنة المؤسسات الصغرى والمتوسطة، والضيوف الخبراء اللي كانوا معنا زاد قبليك. نختموا الآن، شنو قعدنا من Tech Trends؟ شنو ممكن ثلاثة أربع أفكار اللي نجموا نركزوا عليهم بعد الدورة هذه؟ tout de suite مع السيد سامي سعيد، رئيس مدير عام شركة اتصالات تونس. هكا وصلنا لاخر جزء من حلقة او الدورة الثانية ل Tech Trends اليوم، اللي مخصص Tech Trends by TT، مخصص لرقمنه، موضوع رقمنه المؤسسات الصغرى والمتوسطة واهمية الرقمنه هذه لنمو المؤسسه. معنا الان السيد سامي سعيد، رئيس مدير عام شركة اتصالات تونس، مرحبا بك. وبيك سي وسيم. شكرا قبولك دعوتنا. تحية لكل من يشاهدوا فينا وين ما كنتوا واللي يسمعوا فينا على موجات Express FM. سي سمير سعيد، سؤال بسيط باش نحاولوا نلخصوا شوية اللي سمعنا عديد الافكار من قبلك، خلينا نعاودوا نقول علينا ما صار شيء. شنو هي الرقمنه بالنسبة لك؟ الرقمنه هي ببساطة خلق ميزة تنافسية بدمج عنصرين هامين. العنصر الأول هو معرفة دقيقة للحريف اللي اليوم توفرها البيانات، والبيانات المتوفرة بحجم كبير، والاستغلال كذلك تطور التكنولوجيا الحديث يخلق ميزة تنافسية تجعل كونه الرقمنة اليوم ضرورية. سؤال آخر، علاش الرقمنة؟ علاش اليوم؟ علاش اليوم نعيش تسارع التغيير التكنولوجي والتطور التكنولوجي وحجم البيانات بشكل غير مسبوق. لا بد من استغلال الفرص الجديدة المتاحة اليوم بالتكنولوجيا الجديدة والبيانات الجديدة. كيفاش نجم تصير الرقمنة هذيا؟ خاطر نسمع فيك من قبليك هي الاجابات وجيزة، لانه ال format نتاع Tech Trends معناتها هكا ديما سريع express sans jeu de mots على موجات Express FM، ولكن كي نسمعوا هكايا نحسوا اللي حكاية سهلة والناس الكل يظل متفقه عليها اليوم. ولكن ممكن الحاجة الصعيبه اللي خلت العباد ما تقدمش عليها الكل، المؤسسات الصغرى المتوسطة مش كل اللي قاعدة تقوم بالرقمنه نتاعها، انه يقول لك كيفاش باش نعمل. هي تظهر حاجة معقده، اما يلزمناش نعقدوها، كي نسهلوها تسهل، كي نعقدوها تتعقد. ببساطة كيفاش هو اعاده تصميم المسار l'expérience client، المسار الحريف، واعاده تصميم الاجراءات. اعاده تصميم ممكن تصير بطريقة سلسه، بطريقة ce qu'on appelle l'agilité. نعمل تحسين في البدايه، نعمل round اول، نصل الى نتيجة اولى، نرجع من جديد نعيد المسار، نعمل testing مع المستثمر ونرجع من جديد الى حين نصل الى منتج ومسار جديد يكون متميز. هناك في اغلبية الاحيان هو تطور مستمر، في بعض الاحيان تجي اللي نسميه disruptive model، يعني تغيير كلي للنموذج هذا، خاصة للشركات الكبيره. كنا نعرفوا مثلا Airbnb كيفاش طورت السوق السياحة وهي ما تملك حتى فندق، وكيفاش Uber طورت التنقل وهي ما تملك حتى سيارة واحده. وبالتالي لا بد من التطور بطريقة سلسه وبطريقة agile. نمشي معك في اكثر شوية تفاصيل، تعطيناش مراحل للرقمنه هذه كيفاش تنجم تصير سي سمير سعيد؟ المراحل ممكن نقسمها لخمس مراحل متتاليه. ممكن المرحلة الاولى هي تنسيق وتقويه المسارات الداخليه. عندك ال paie، ال comptabilité، ال finance، trésorerie بشكل ملموس، وكل ما هو يسهل العمليات الداخليه، نسميها ممكن المرحلة ال introvertie. المرحلة الثانية هي التواجد ولو passif، ولو مش actif على الساحة الالكترونيه. عندنا ممكن يكون انترنت، site internet، ممكن يكون المواقع الاجتماعيه، بطريقة تدرجيه كي تعرف بالمنتجات وتعرف بالشركه. المرحلة الثالثة هي مرحلة ال commerce électronique. الان عندك معرف بالشركه، تدخل وتعرف اكثر منتجاتك، تمكن الحريف من de passer commande باش يشتري مباشرة على السوق الالكترونيه، ويكون انسب وافضل اذا وفرت كذلك طريقه للخلاص، للسداد، كي تمكن من عملية تكون end to end. المرحلة الثالثة هي نمشيو أكثر، المرحلة سامحني الرابعة، نمشيو أكثر إلى المعطيات الحريف. اليوم عالم ال data عالم في نمو ويمكن من المعرفة بشكل دقيق الاحتياجات و ال préférences la clientèle. البيانات تمكن الشركة من تصميم منتجات اللي هي تطابق بشكل متميز وبشكل دقيق المحتاجات الشخصية للحريف. في بعض الأحيان ممكن تتطور بشكل معناها ce qu'on appelle ال contexte، يعني تجيه المعلومة في المكان المناسب وفي الوقت المناسب، يحسن له استغلالها. المرحلة الأخيرة هي ربما للمتميزين في المجال هذا، هو مرحلة ال externalisation، مرحلة دمج الحرفاء، دمج المزودين، دمج كل من ذوي الاطراف اللي يتعاملوا مع الشركه. تصبح الشركة omnicanal، عندك عده قنوات ممكن تستعملهم بشكل بالتوازي، ويصير دمج كل العمليات الخارجية مع العمليات الداخلية اللي حكينا عليهم مثلا في المرحلة الاولى، اللي تجعل كونه يكون هناك سلاسة وهناك automatisation à toutes les échelles، بكل ما يمكن ذلك من تحسين l'avantage compétitif، الميزة التنافسية اللي حكينا عليها منذ قليل. وهذا الشيء اللي ممكن توصل له الشركات اللي هي عندها تطور ونمو متناسق وعندها خاصة الامكانيات المادية للوصول هذا. سي سمير سعيد، فكرة رجعت قبليك برشا مرات مع مختلف الضيوف اللي كانوا معنا، علاقة التمويل بالرقمنه على مستويات مختلفة، شنو تنجم تقول في هذا؟ انت اللي كنت على راس بنك، انت اليوم على راس اتصالات. فعلا هما انا نراها علاقة complémentaire de renforcement. لانه الممول سواء بنك والا راس مال المخاطر، كي يقيم المخاطر يحتاج الى البيانات. البيانات توفرها الرقمنه. السؤال: هل نمول الرقمنه كي نتحصل على التمويل البنكي ام العكس؟ هي علاقة cercle vertueux. عندما نمشي في مرحلة اولى، وحكينا على ال agilité منذ قليل، المرحلة الاولى تمكن من الحد الادنى من البيانات. عندما تتوفر البيانات يتوفر التمويل. عندما يتوفر التمويل ممكن التوسع اكثر في الرقمنه. عندما نتوسع في الرقمنه تقييم المخاطر يصبح دقيق، اللي ال risque، l'appréciation du risque تصبح دقيقه، سعر الفائدة يقل، والامكانيات متاحة طبعا للتمويل من راس مال المخاطر تصبح متوفرة. لانه يعرف الشركة خير، نجم يعرفها بياناتها معناتها، فينجم اسهل يعطي الفلوس. يعطيك الصحة سي سمير سعيد، رئيس مدير عام شركة اتصالات تونس، اللي كنت معنا في ختام الدورة الثانية ل Tech Trends. كي يقول دوره ثانيه، فما دوره ثالثة ان شاء الله عن قريب. ان شاء الله. تعطينا scoop اليوم، شنو باش يكون موضوع اللي باش تتطرق له الدورة الثالثة ل Tech Trends؟ مثل ما وعدناكم، الدورة ان شاء الله كل 3 اشهر. الدورة القادمة إن شاء الله ستكون على l'intelligence artificielle. اليوم القرن 21 هو قرن البيانات par excellence، ونريد نتطرق الى الاستعمالات البسيطة والممكنه، واليوم démocratise، اصبحت في امكانية الجميع، كيف يمكن ان تستغل الشركات الصغيرة والمتوسطة الذكاء الاصطناعي. شكرا لك سي سمير سعيد. شكرا سي وسيم. على قبولك دعوتنا وحضورك معنا في Tech Trends، في الدورة الثانية ل Tech Trends. كان هذا اذا الحدث على الرقمنه، رقمنه المؤسسات الصغرى والمتوسطه. ان شاء الله نكونوا نفعناكم، وان شاء الله نتقابلوا في مواعيد اخرى. شكرا لكل من تبعونا، كان عددكم كبير، تبعوا فينا على مواقع التواصل الاجتماعي، على مختلف الصفحات، وايضا على موجات Express FM. شكرا لكم الكل، ان شاء الله ربي يحمي بلادنا. بسلامه.